السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي هو غادي يكون الجزء الثالث من درس الدول الأصلية. في هذا الفيديو غادي نبداو غنخدمو بعض الدول الأصلية، وغادي ارتئيت على أنني نخدم كل شكل، ناخدو منه أمثلة باش يتضبط هذاك الشكل مزيان. فالشكل اللي بدينا به هو ملي كتكون عندنا لا فونكسيون ديالنا f est égal à u prime sur racine de u. ف هذا الشكل هذا اللي كتلاحظوا معنا هنا، فالدالة الأصلية ديالو هي هذه. الدالة الأصلية ديالو هي 2 racine u plus 4. متفقين؟ بون، على بركة الله نبداو الخدمة ديالنا. Donc je mets u prime, c'est la dérivée ولا la fonction dérivée ديال هاد u اللي عندنا هنا. متفقين؟ ديال هاد u اللي عندنا هنا، وبالتالي خصني نشد انا هاد ال u اللي هنا وندير ليها الاشتقاق ديال x موان 1. الاشتقاق ديال x هو واحد، الاشتقاق ديال موان 1 هي 0، دونك الاشتقاق ديال x موان 1 هو واحد. وبالتالي هادي الا بغينا نكتبوها على شكل u prime sur racine de u راه هي x moins 1 prime sur racine ديال x moins 1. وهذا الشيء كيعطينا بأن إلا كانت هذه هي fx ف grand f de x راه هي لا فونكسيون بريميتيف اللي هي دو راسين ديال هاد لو u. لو u عندنا في هاد ليكزومبل سي x moins 1 بلس واحد لا كونستانت ك اللي كنقولوا انها كونستانت ريال. داكوغ، واحد التبيت حقيقي. بون، نشوفوا لوتر اكزامبل. عندنا 2 سور راسين ديال 2x موان 1. كيف ما كتلاحظوا ان هاد 2x موان 1 اللي عندنا داخل الراسين الا اشتقيتها كتعطيك 2، وبالتالي هاد f بوتيت f دو x اللي عندنا هنا كتساوي لينا 2x موان 1 بريم. هذه هي هاد الجوج هادي اللي عندنا. متفقين؟ مقسومة على راسين ديال 2x موان 1، وهاد الشيء كيعطينا ان كرونت اف دو x هي 2 مضروبة في الراسين ديال 2x موان 1 بلس الكا لا كونستانت ديالنا، بحيث هاد لا كونستانت appartient à R. بون، لا ميم شوز، اون فا فيغ لا ميم شوز بالنسبه لهاد ليكزامبل، غير هو هنايا كانوا عندنا نتائج مباشره كيف ما كتلاحظوا. ملي كندير الاشتقاق ديال هادي كتعطيني جوج راه ديجا محطوطه هنا، الاشتقاق ديال اكس ناقص واحد كتعطيني واحد ديجا عندي هنا. هنا لا لاحظتوا غتلقاو اننا خص يكون عندنا الاشتقاق ديال هادي الفوق. وشنو عندي انا الفوق؟ عندي 3 والاشتقاق ديال هادي هو 4. دونك اش خصني ندير؟ خصني نخرج هاد 3 نحيدها، وخصني نضرب في 4 على جذر 4x ناقص 5 ولا زائد 5 عندنا. متفقين؟ بون، هاد الربعة اللي ضربت فيها خاصني ضروري نقسم عليها. هذا ولا دابا مكتوب على هاد الشكل اللي بحال u بريم على راسين دو u. وبالتالي نديرو 3 على 4، وبالتالي نخدمو صافي ديريكت دابا بلا ما نكتبو u بريم على راسين دو u، نخدموها ديريكت. نديرو سلاش كرونت اف دو x هي شنو؟ هي نورمالمون في العلاقه فيها 2 كيف ما كتلاحظوا، العلاقه ديجا فيها 2. دونك حنا عندنا هنا 3 على 4 مضروبه في هذا الشيء، دونك 3 على 4 مضروبه في الداله الاصليه اللي هنا. دونك 3 على 4 غتولي ضرب جوج جذر ديال 4x زائد 5 زائد لا كونستانت. متفقين؟ وهذا الشيء اش كيعطينا؟ ان كرونت اف دو اكس، دونك نختزلو جوج مع 4 غتبقى لينا 3 على جوج جذر ديال 4x زائد 5 زائد ك، بحيث
هذيك الكا appartient à f. بنفس الطريقة كذلك غادي نشوفوا المثال الثاني، المثال الآخر تالي. دونك إكس أو كاري ناقص 4. الاشتقاق ديال إكس أو كاري شنو هو 2 إكس. الاشتقاق 4 هو 0. دونك أنا عندي إكس، شنو خاصها باش تولي هي 2 إكس؟ خاصني نضربها في جوج. دونك هذا غنديرو ليه 2 إكس على غاسين ديال إكس كاري موان 4. ولا ضربت في جوج خاصني نقسم على جوج أو نضرب في المقلوب ديالها اللي هو 1 على جوج. وبالتالي كرونت اف دو إكس اش تعطينا؟ تعطينا 1 على جوج متفقين، ضرب جوج ضرب جوج ديال جوج جذر إكس أو كاري موان 4 بلوس لا كونستانت. وغتمشي ليا هادي مع هادي وغتبقى ليا أن كرونت اف دو إكس هي جذر ديال إكس كاري موان 4 بلوس 4. المثال الموالي عندنا 3 إكس أو كاري ناقص جوج. عندنا هنا إكس أس 3 ناقص جوج إكس. كيف ما كتلاحظوا على أن الاشتقاق ديال هذا هو 3 إكس أس جوج، والاشتقاق ديال هذا هو ناقص جوج، هو ناقص جوج. وكيف ما كتلاحظوا 3 إكس أس جوج ناقص جوج هي اللي عندنا في البسط. وبالتالي هاد 3 إكس أس جوج ناقص جوج هي الاشتقاق ديال هاد إكس أس 3 ناقص جوج إكس زائد 1. وبالتالي ديجا مصاوبة هادي منقية كيف تنقولوا، خاصها اللي ياكلها. هنا عندنا هو إكس أس 3 موان 2 إكس بلوس 1 بريم على غاسين ديال إكس كوب موان 2 إكس بلوس 1. وهادشي كيعطينا كرونت اف دو إكس كتساوي جوج جذر بلوس لا كونستانت. الجذر ديال اش؟ ديال هادي اللي عندنا لتحت سي إكس أس 3 موان جوج إكس زائد 1. متفقين؟ بون نشوفو ليكزامبل سويفون. عندنا هنا إكس أو كاري زائد جوج على جذر ديال إكس أس 3 زائد 6 إكس ناقص 1. كيف ما كتلاحظوا إلا شديتي إكس أس 3 واشتقيتيها غادي تعطيك 3 إكس أس جوج، ولا شديتي 6 إكس واشتقيتيها غتعطيك زائد 6. وبالتالي هنا هادشي قابل للتعميل باش قابل للتعميل بثلاثة. دونك بثلاثة عامل إكس أس جوج زائد جوج. وكيف ما كتلاحظوا إكس أس جوج زائد جوج هي ديجا عندنا مكتوبة هنا. وبالتالي هذا شنو خاصو يتضرب في 3. وإلا تضرب في 3 خصنا كذلك نضربوه في 1 على 3. صافي، ها هي دابا مصوب عندنا الاشتقاق. وبالتالي هذه هي باش نكتبوها بصيغة واضحة أكثر، هي 1 على 3 مضروبة في البسط. غتكون عندنا هذه اللي في المقام بريم هي إكس أس 3 زائد 6 إكس زائد 1 بين. دونك كيف قلنا راه الاشتقاق ديال هذه هو هاد 3 عامل إكس أس جوج زائد جوج مقسوم على جذر ديال إكس أس 3 زائد 6 إكس زائد ولا ناقص 1 عندنا هنا؟ ناقص 1 إكس ناقص 1 إكس ناقص 1. وكيف ما كيبان لكم دابا واضح على ان كرونت اف دو إكس سهلة دابا في الخدمة ديالها. تعطينا جوج تتكون ديما في العلاقة، ولكن ما نساوش هاد 1 على 3 اللي عندنا هنا. 1 على 3 مضروبة في جوج مضروبة في الجذر ديال إكس أس 3 زائد 6 إكس ناقص 1 بلوس لا كونستانت. وبالتالي هذا ممكن نقولوا هي 2 على 3. صافي، دونك اف دو إكس كرونت اف دو إكس هي 2 على 3 غاسين ديال إكس كوب بلوس 6 إكس موان 1
بلس لا كونستانت. ندوزو دابا الفورم الثاني. لا فورم الثاني ارتئت على انه يكون يكتب على شكل u بريم فوا ليكسبونونسيال دو u. كنعرفوا على ان الا اشتقيت او u ودرت لها بريم كتعطيني اكيد الاشتقاق ديال هاد u سي u بريم فوا ليكسبونونسيال دو u. سيتادير هذا كيتعتبر اشتقاق ديال هذا اشتقاق هذا، وهذا تعتبر بالنسبة لهذا هو عبارة عن دالة أصلية. متفقين؟ وبالتالي هنا غادي نطبق هذه القضية. هنا نشوفوا عندنا جوج ليكسبونونسيال ديال جوج اكس. جوج ليكسبونونسيال ديال جوج اكس، هاد جوج تتسمى هي الاشتقاق ديال، هي راه نورمالمون هنا في هذه الحالة هي الاشتقاق ديال جوج اكس. جوج اكس بريم هي جوج، دونك هي جوج اكس بريم l'exponentielle ديال جوج x. دونك ساهله، سي u prime e à la puissance u. دونك اش تعطيني اكيد grand f de x كتساوي لنا سي l'expo de u où u هي 2x plus la constante qui appartient à r. Bon, de la même manière, عندنا هنا 3 ليكسبو ضرب 4x دو 4x. دونك غير خصنا الاشتقاق ديال 4x ديال 4 خصها تكون عندنا 4 برا، وبالتالي غندير كيف ما درنا في الاخرين 3 على 4 ضرب 4 ليكسبونونسيال دو x. متفقين؟ دونك ليكسبونونسيال عفوا ديال 4x ماشي ديال x، ديال 4x. متفقين؟ وهذه سهله، هذا الداله الاصليه ديالها هي ليكسبو ضرب 4x وغنضربها في 3 على 4. دونك هذه كتعطيني كوم فونكسيون بريميتيف اللي قلت هي 3 على 4 اكسبو دو 4x بلس لا كوم. هنا شنو عندي؟ هنا عندي 5x وهنا عندي ليكسبونونسيال ديال 5x و2 ناقص 1. الا اشتقيت هذا الشيء اللي هنا، شنو هذا يعطيني؟ يعطيني 10 اكس. هذا الشقاق ديالو سي زيرو. انا شنو عندي 5 اكس. دونك اش خاصني ندير؟ خاصني هاد 5 اكس نضربها بجوج باش تعطيني 10 اكس. صافي، دونك خاصها تضرب بجوج. متفقين؟ او انني نضرب في 10 ونقسم على 10. اما نضرب في جوج ونقسم على جوج، ولا نضرب في 10 ونقسم على 10. الا ضربت في جوج وقسمت على جوج راه هي هذيك غتولي ليا. الا ضربت 10 وقسمت على 10 هاد 5 اكس غنحيدها، نخيد هذيك 5 وملي نقسم على 10 غتولي بحال قسمت على جوج، راه لا ميم شوز. دونك هنا غادي نضرب في جوج ونقسم على جوج. دونك غندير هي 1 على جوج، هنا قسمت على جوج، وملي غنضرب في جوج غنكتب 10 اكس ليكسبو دو 5 اكس كاري موان 1 واللي كتعطينا كوم فونكسيون بريميتيف. فوالا، دونك هذه دابا هي منقيه مصوبه، سي u بريم اللي هي 10 اكس ليكسبو دو u. دونك غنكتبوا هاد 1 على جوج اللي مضروبه فيها، دائما داك العدد اللي كنلقاوه مضروب كنكتبوه 1 على جوج ضرب ليكسبونونسيال ديال 5 اكس و جوج موان 1 بلس لا كونستانت. ما نساوهاش دائما، حيت قلنا راه الدوال الاصليه وليست الداله الاصليه. متفقين؟ بون نشوفوا المثال الجاي. عندنا هنا ليكسبونونسيال ديال اكس كاري موان اكس بلس 1. ولا اشتقينا اكس او كاري كتعطينا 2 اكس، ولا اشتقينا موان اكس كتعطينا موان 1. سيتادير ولا اشتقينا واحد سي زيرو. دونك هادي راه مصوبه على شكل اكس كاري موان اكس بلس 1 بريم. متفقين؟ اكسبو ديال اكس كاري موان اكس بلس 1. دونك هادي كتعطينا كوم فونكسيون بريميتيف هي او ديال اكس كاري موان اكس بلس 1 بلس لا كونستانت. متفقين؟ دونك نشوفوا المثال الاخر. كيف ما كتلاحظوا عندنا هنا اكس بلس 1 ليكسبونونسيال ديال اكس او كاري موان 2 اكس بلس 4. الا اشتقيت هاد اكس او كاري كتعطيني 2 اكس، ولا اشتقيت هاد بلس 2 اكس كتعطيني بلس 2،
وهذه إلا عملتها تعطيني 2 فاكتور دو إكس بلس 1، سيتادير هاد إكس بلس 1 خاصها تضرب بجوج بحال هكا باش تولي هي الاشتقاق هذه اللي الفوق، وملي كنضربو في جوج كيخصنا نقسمو على جوج كيف ما كنلاحظوا. بون دابا عندنا الاشتقاق ها هو مصاوب، وهنا ليكسبونونسيال ديال او، دونك نخدم مباشرة جرون اف دو اكس كتعطيني هي او، هي او ديال اكس كاري موان 2 اكس بلس 4 بلس لا كونستانت. واخيرا وليس اخيرا عندنا ليكسبونونسيال دو راسين دو اكس سور راسين دو اكس. هذه فقط خاصها ملاحظة انك تعرف شنو هو الاشتقاق د راسين دو اكس. الاشتقاق ديال راسين دو اكس، راسين دو اكس بريم هي 1 سور 2 راسين اكس، متفقين؟ وعندنا 1 سور 2 راسين اكس، وهنايا عندنا 1 سور راسين اكس، دونك خاصها غير 2، متفقين؟ دونك نضرب في جوج ونقسم على جوج، حنا جوج محتاجها في المقام، متفقين؟ دونك شنو غادي يولي عندي؟ غتولي عندي سي جوج، غتولي عندي جوج مضروبة في واحد على جوج جذر اكس اللي هو جذر اكس بريم في ليكسبو ديال جذر اكس. وهذا الشيء اش تعطينا؟ كيعطينا كو غرون اف دو اكس اش كتساوي؟ كتساوي لينا جوج ضرب هاد الجوج اللي عندنا هنا ضرب جوج اللي في العلاقة ضرب ليكسبونونسيال ديال غاسين اكس، وما نساوش لا كونستانت. الى هنا غادي نكونوا سالينا الجزء الثالث اللي خصصناه لدرس الدول الأصلية. نشوفكم في الجزء الرابع ان شاء الله. تهلاو في راسكم.